ال bébé ديالها. La température الا طلعت على 38 في 3 شهور الاولى، ضروري خصكم تديوه لطبيب الاطفال بدون نقاش، لان كيكون مشكل ديال الميكروب. من 3 شهور الفوق عندكم الحق في 24 ساعة ديروا ديك القويلبات السخانه، الا ما هبطاتش هي على 38 فضروري ترجعوا للطبيب ديالكم. Alors انتبهوا لوليداتكم، surtout في هذه الحراره، ما تلبسوهمش بزاف، خليهم في des chambres اللي يكونوا aérées، d'accord، مهاويين مزيان. La clim من تلقوها بعدوهم عليها، ما تحطوهمش directement تحت منها. La douche مرة واحدة في النهار كافيه، ما تبقاوش تدوشوا ليهم بزاف. و bien sûr تنتبهوا ان ما تكونش الباب والسرجم محلولين بجوج بيهم. Une autre chose هي الرضاعه، ضروري à chaque fois وليداتكم ترضعوهم لانهم دغيا كينشفوا مع هذه الحرارة هذه. وتنتبهوا ان le bébé يكون ما كينقصش في الوزن ديالو، لان مع ملي ما كيكونش كيرضع مزيان فكتلاحظوا ان الوزن ديال ال bébé كينقص. وحاجه اخرى، فملي كتطلع الحرارة كيقدر يكون السبب ديالها.